انا عايز اشوف امريكا. ابعت لي تصريح بالزياره. ايه؟ بتقول اوكي؟ اوكي نوفل. قال له اوكي. اه والله العظيم قال له اوكي. حاكم نوفل ابن عمي ده جدع قوي، متربي معايا، بس هو اكبر مني شويه يعني. وناوي على ايه؟ الزق هناك يابا، دي امريكا، ايه اللي رجعني؟ هخليه يشغلني. حاجة المرتبات هناك ايه؟ بالهبل. اه والله، والاسعار حاجه ببلاش كده، والعيشه سهله. على الاقل الواحد يبقى بكرامته. ان شاء الله يخسر اطباق حتى. حلو، وبعدين؟ هفتح سلسله مطاعم فول وطعميه، هقفل لهم ماكدونالد وكنتاكي بتاعهم ده. مخمخه برضه. ايه؟ مخمخه. مخمخه. تمام. زي المليونير فورد، تعرفه؟ اعرفه اه، اعرفه فورد وشيفورليه وكاديلاك كمان. الخميره بتاعت ثروته كانت عباره عن دولار واحد بس، كان بيسرح بعربيه سجق قد كده. يا سلام، يا سلام.